قررت ان انا ارجع احب نفسي في الحجاب تاني، يمكن ربنا يهديني والبسه وما اقلعوش، لان انا الفتره دي نفسي بجد البس الحجاب قوي قوي. فادعولي ان انا بعد الفيديو ده ما اقلعوش يا بنات، لاني نفسي البسه قوي. حتى الفيلر اللي في شفايفي كله شلته وقلت عمري ما هعمل فيلر تاني ومش هغير في خلقه ربنا تاني. وحطيت كده الفيلر ده على شفايفي. الفيلر ده يا بنات مستورد بس تحفه، هتشوفوا نتيجته دلوقتي. بصوا الفيلر ده كوم، واي نوع فيلر تاني كوم. الفيلر ده فظيع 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 ورهيب، وبيديكي فوليوم مش طبيعي للشفايف. وبعدين رطبت وشي بالكولاجين بتاع باليا، لان ده تحفه يا بنات. بصوا هيغير بشرتي تماما وهيدي بشرتي نضاره بجد، تحفه للناس اللي عندها تصبغات. جميل جميل، هو عباره عن كبسولات كده. بصوا خلى بشرتي عامله ازاي، جميل يا بنات جميل. الكبسولات بتاعت باليا دي جميله، بتدي الوش نضاره وبتضيع اي تصبغات، بتخلي وشك بيلمع وفي نضاره غريبه. بصوا الفيلر عمال يعلى يعلى يعلى، بجد الفيلر ده رهيب، هو مستورد بس رهيب. وبعدين جبت البيبي ده، البيبي برضو ده مستورد يا بنات، على ان انا نازله الصبح. على فكره الفيديو ده كنت بصوره وانا نازله الصبح. البيبي ده تحفه وفيه نسبه سان بلوك، وبيديكي لوك طبيعي ويجنن، وهيديكي بصوا هيخلي كاني بشرتك رايقه، كانك لا حاطه فاونديشن ولا اي حاجه، وفي نفس الوقت انت حاطه بيبي بس لونه مش باين. بجد الحاجات المستورده لا يعلى عليها، لا يعلى عليها. بصوا شفايفي عماله تتنفخ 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 من الفيلر ازاي. بصوا يا بنات شفايفي طلعت لفوق اهي، الشفه اللي فوق طلعت لفوق وبتحرقني جدا، بس الحلقان ده بيروح بعد 5 دقايق. بصوا النضاره اللي في وشي. حتى الكبسولات بتاعت باليا خطيره، الناس اللي عندها تصبغات جربوها هتدعولي، والناس اللي عندها بقع وما عندهاش نضاره جربوا الكبسولات بتاعت باليا دي. بصوا المستورد تمنه فيه بجد تحفه، بتدي نضاره رهيبه. وبعدين حطيت الهايلايتر ده عشان كده يبقى مديني لمعه كده في الشمس. الهايلايتر ده برده مستورد، كل الحاجات اللي انا جايباها دي جايباها من بيجي كلها مستورد، مش بتجيب اي حاجه مصري. هبقى اقول لكم اسمها تحت في الكومنتات. بصوا حطيت التنت عشان يديني لمعه كده، بحيث ان انا لو الشمس جت عليا او اتصورت تبقى في لمعه حلوه قوي في وشي، لمعه طبيعيه كده كانك واخده تاني. وبعدين حطيت التنت ده. التنت ده برضو مستورد بس مش عارفه اسمه، كنت جايباه من نفس البيدج بس من زمان قوي، كنت جايباه من نفس البيدج دي بس من زمان قوي. التنت ده فيه ميزه ان بشرتك بتشربه وبيديكي لوك طبيعي وغريب وتحفه. بجد يا بنات الحاجات دي رهيبه. بصوا اداني لوك في النهايه عامله ازاي. سيبكم بقى من كل ده، بصوا على شفايفي عماله تتنفخ تتنفخ، بتتنفخ لدرجه مش طبيعيه. بجد الفيلر مش طبيعي، الفيلر والبيبي يا بنات خطير. الفيلر والبيبي والكبسولات بتاعت باليا، بجد التلاتة احلى من بعض، دمار شامل. بصوا شفايفي انا بقيت مذهوله على فكره، انا دوبت كل الفيلر اللي في شفايفي، اقسم بالله دوبته كله. عند دكتور احمد صلاح دوبت كل الفيلر اللي في شفايفي، مفيش فيلر في شفايفي خالص. بصوا يا بنات شفايفي بقت عامله ازاي، تحسي ان انت حطيتي شفتين فوق بعض. الفيلر مش طبيعي، الفيلر ده كوم، واي فيلر تاني انا جربته كوم. هقول لكم اسم البيدج تحت، واستنى بقى تقولي له رايكم في الحجاب يا بنات، وتحببوني تاني في الحجاب، لان انا نفسي ارجع البسه تاني بجد. انا عامله لوك حلو قوي وشكلي قمر في الحجاب، فعايزاكم تديني كومنتات كتير قوي وتشجعوني ان انا ارجع البس الحجاب تاني، حتى لو هاخد فتره اسبوع 10 ايام، بس نفسي ارجع البسه تاني. عايزاكم تشجعوني كتير قوي في الكومنتات. ده اللوك يا بنات، وده شكل شفايفي بعد الفيلر الخطير اللي ما حصلش، اللي عمري في حياتي ما جربت فيلر فعلا عمل معايا النتيجة دي. البيدج تحفة، هحط لكم اللينك تحت اللي جبت من عندها كل حاجة.